الحمد لله الحمد لله العلي الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الأسماء الحسنى والصفات العلى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله سيد الورى اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن بهديه اهتدى أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها المسلمون أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى ولزوم طاعته ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب والذي يعطينا الضمان المعيشي لنا ولذريتنا في التقوى والدعوة إلى الله فيقول سبحانه وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا وأحذركم وأحذر نفسي من مخالفة أمره وعصيانه ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم أيها الأحباب الكرام حياكم الله جميعا طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم بإذن الله تعالى من الجنة منزلا وأسأل الله الحليم الكريم جل وعلا الذي جمعني بحضراتكم في هذا المسجد المبارك على طاعته أسأله عز وجل أن يجمعنا جميعا في الآخرة مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر أيها المسلمون جاء رمضان ومضى وأتى العيد وانقضى فالدوام والبقاء للواحد الديان وحده فالدوام والبقاء للواحد الديان القهار جل جلاله وهذه هي سنة الله في خلقه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين أيها المسلمون لقد مر بنا هذا الشهر المبارك كطيف خيال مر بنا بخيراته وبركاته ونفحاته وهو شاهد لنا أو علينا عند الملك العلام جل جلاله وعم نواله ولا إله غيره أيها المسلمون يجب على المسلم أن يكون ربانيا لا رمضانيا كن ربانيا لا تكن رمضانيا كن إنسانا لا تكن إنسانا موسميا يعرف الله شهرا في العام لا تكن هكذا إذا من قضى رمضان لا تراه في المساجد لا تراه في الخطب لا تراه يصوم الست من شوال ولا يصوم الاثنين والخميس ولا يصوم الأيام البيض إنما يعبد ربه في شهر رمضان فقط هذا هو رمضاني يجب على المسلم أن يكون ربانيا كما قال ربنا جل وعلا ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون
يجب على المسلم أن يعرف الله جل وعلا ويعبد ربه في كل أوان، لأن الله جل جلاله يحب أن يطاع في كل أوان. ولا تفرقوا بين رمضان وشوال، لأن رب رمضان هو رب شوال، هو رب ذي القعدة ورب ذي الحجة ورب سائر الشهور، كما قال ربنا جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. يريد الله جل وعلا منا عبادة حتى الممات، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، يعني حتى يأتيك الموت. لا تسقط عبادة مهما كان حالك، لا تسقط طاعة مهما كانت حالتك. يجب عليك أن تكون عبدا لله في رمضان وفي غير رمضان. والله ما انقطعت صلتنا بالصوم. إذا انقضى رمضان ومضى فسن لنا أن نصوم الست من شوال، وأن نصوم الأيام البيض، وأن نصوم يوم الاثنين والخميس. هذا فضل من الله تبارك وتعالى، لأن من علامة القبول الحسنة بعد الحسنة، من علامة القبول الحسنة بعد الحسنة. ومن علامة قبول صومك وصدقاتك وقراءتك للقرآن الكريم أن تصوم الست من شوال، وأن تقرأ القرآن الكريم، وأن تتصدق كما تتصدق في رمضان، وأن تخاف الله جل وعلا، وأن تبتعد عن المعاصي كما كنت تبتعد في رمضان، لأنك عبد لله. ولقد كان السلف الصالح يهتمون لقبول العمل بعد أدائه. قال عبد العزيز بن أبي رواد: أدركتهم، يعني أدركت السلف الصالح، أدركتهم يجتهدون في الطاعة، فإذا فعلوا الطاعة وقع عليهم الهم أيقبل منهم أم لا، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. رأى بعض الصالحين فتية يلعبون، ومر بهم وهم يلعبون بعد رمضان، وقال لهم: يا هؤلاء، إن كان صومكم قد قبل فما هذا فعل الشاكرين، وإن كان صومكم لم يقبل فما هذا فعل المحزونين. فوقع كلامه في قلوبهم وتركوا لهوهم. أيها المسلمون، علينا أن نهتم لقبول العمل الصالح بعد أدائه، وأن نسأل الله جل وعلا أن يتقبل منا الصيام والقيام، إنه واسع الإفضال. أيها المسلمون، قال في طهارة القلوب: والمكلفون على 4 أقسام. القسم الأول: قوم خلقهم الله تبارك وتعالى لعبادته وجنته، وهم الأنبياء والصالحون والأولياء. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. والقسم الثاني: قوم خلقهم الله تعالى لجنته دون خدمته، وهم الذين عاشوا كفارا ثم ختم لهم بالإيمان، كسحرة فرعون، كانوا 30,000 على ما قيل. كانوا أول النهار يحلفون بعزة فرعون: إنا لنحن الغالبون، ثم بعد ساعة قالوا: لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات، والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا، إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر، والله خير وأبقى. والقسم الثالث عباد الله: قوم خلقهم الله تعالى لا لخدمته ولا لجنته، وهم الذين عاشوا كفارا ثم ماتوا على الكفر. في الحياة الدنيا حرموا نعيم الإيمان، وفي الآخرة مخلدون في العذاب والهوان.
والقسم الرابع عباد الله قوم خلقهم الله تعالى لخدمته دون جنته، وهم الذين كانوا عاملين بطاعة الله، كانوا مجتهدين في عبادة الله، ثم مكر بهم وختم لهم بسوء الخاتمة. نعوذ بالله من مكره ومن سوء الخاتمة. الناس على هذه الأقسام الأربعة، نسأل الله عز وجل أن يحسن ختامنا وأن يجعل ختامنا بلا إله إلا الله محمد رسول الله. كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر أن يدعو بهذا الدعاء: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. كان يكثر أن يدعو بهذا الدعاء. وقالت له أمنا عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها: وهل تخاف يا رسول الله؟ إنك تكثر أن تدعو بهذا الدعاء، وهل تخاف يا رسول الله؟ فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: وما يؤمنني يا عائشة وقلوب العباد بين أصابع الرحمن إذا أراد أن يقلب قلب عبد قلبه. ولقد بكى سفيان الثوري رحمه الله ليلة إلى الصباح، فقيل له: يا سفيان يا إمام، أكل هذا خوفا من الذنوب؟ أكل هذا خوفا من الذنوب؟ فأخذ رحمه الله تعالى لبنة من الأرض وقال: الذنوب أهون من هذه، وإنما أبكي من سوء الخاتمة، وإنما أبكي خوفا من سوء الخاتمة. اللهم حسن ختامنا يا رب العالمين. علينا أيها المسلمون أن نسأل الله ونتضرع إليه وننطرح بين يديه ساجدين باكين، نسأل الله أن يتقبل منا الصيام والأعمال الصالحة، إنه واسع الإفضال، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولكافة المسلمين والمسلمات، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله سيد البشر، صلى الله عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، شرع لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نصوم 6 من شوال، فللمسلم أن يصوم أول شوال أو وسطه أو آخره، لكن الأفضل أن يصوم أول شوال بعد يوم العيد. فمن بدأ الصيام فلله الحمد والمنة، ومن بدأ الصيام 6 فليحمد الله جل وعلا، ومن لم يبدأ فعليه بالمبادرة. وما يدريك أنك ستعيش إلى نهاية الشهر، أبدا لا تدري متى يأتيك الموت. إذن علينا أن نبادر بالأعمال الصالحة قبل نزول هذه اللذات. أيها المسلمون، وصلوا وسلموا على من أمركم الله تبارك وتعالى بالصلاة والسلام عليه بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم
وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا قوي يا متين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم اغفر لنا الذنوب التي تنزل البلاء، واغفر لنا الذنوب التي تنزل النقم، واغفر لنا الذنوب التي تبدل النعم، واغفر لنا الذنوب التي تقطع الرجاء، واغفر لنا الذنوب التي تحبس الدعاء. يا من ذكره دواء وطاعته غناء، ارحم من رأس مالهم الرجاء. اللهم ارحم من رأس مالهم الرجاء وسلاحهم البكاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا وفي هذه الساعة العظيمة وفي هذا اليوم المبارك ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا حاجة